السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في تقرارت. اليوم قطعت واحد البطيخه ولقيتها باسله. من هاد البطيخه الصفر غندير منها العصير، تيجي زوين بزاف. انا جربته عاد بغيت نوريه لكم. كنحيد هاد الفوق الريعه وكنحيد هذيك القشرة التحتانيه. البطيخه زوينة وواقفه، هي ما حلواش باسله. قلت نديرها عصير غنشاركو معكم. درت الطويجين كيطيب ما شاركتوش معكم، نشارك معكم هذا العصير. وسمحوا لي شحال هذا ما شاركت معكم حتى حاجة، كنت كنشارك معكم مع هذاك الشيء ديال هذيك الكارثة اللي وقعت في الحوج، اللي ماتوا الله يرحمهم واللي بقاو حيين الله يشافيهم ويعافيهم. قطعت هذاك ودرت واحد الطريف ديال الحامض مني قطعت البطيخ. الا كان عندكم الحامض ديروه عصير، انا ما عنديش العصير، درت غير طريف ديال الحامض وغادي ندير القشور ديال الحامض. تيجي زوين هاد العصير، تيجي منعش وزوين. والسكر غندير واحد 2 معالق. الحلاوة نتوما كتحكموا فيها، الا كانت البطيخه حلوة راه ما غديروش كاع. وانا البطيخه عندي باسله واخا زوينة في المنظر ما حلواش، قلت فاش نضيع عاد تلاح ولا شي حاجة نديرها هكا عصير. تقدروا ديروا منه حتى المربى. هنا غادي نعشروه، طحنوه عفوا، غادي نطحنوه. درت 2 معالق تاع سنيده. اللي بغى الحلاوة بزاف يكثر. هاد العصير راه تيجي منعش وزوين. درت الماء بارد من الثلاجة. نتمنى لدوك اخواننا اللي في الحوج الله يصبرهم في هذوك اللي ضاعوا ليهم. ها العصير ديالنا ها هو، تيجي زوين بزاف ديال هاد البطيخ الاصفر. دابا راه وقتو هذا. ايوا هادشي اللي شاركت معكم هاد الايامات، راه في الحقيقة من داك الزلزال لهنا وحنا مراض كاع، بقاو فينا دوك الناس اللي ضاعوا اللي تسردوا من بيوتهم وجاي البرد هذا. نتمنى الدولة تسبق لهم الديور هما الاولين. ها العصير ديالنا منعش، تيجي زوين بزاف وفيه داك المذاق ديال الحامض. نتمنى تجربوه. اللي لقى شي بطيخه هكا ما حلواش يدير ليها هكا ولا يدير بها المربى ولا شي حاجة، المهم حتى حاجة ما كتضيع. شكرا لكم، دعموا القناة الله يخليكم، راه باقا محتاجه بالدعم. سمحوا لي على هاد الغيبة وشكرا لكم، والله يرحم اخواننا الشهداء اللي.